أنا واقف على بابك وحادف خطوتي لقدام، مقدم شبكتي غنوة تليق جدا على أنغام. وحب الحب لو يكره وسيبه لو في يوم هيعوز، بحبك زي ما القهوة بتحلى ويا صوت فيروز. يا ركعة فجر تتصلى في وقت الخنقة فتريح، سيبيني أرسمك بالجاف كوني للحضن والمطرح. أنا بفرح لفرحي بان على عينيكي، أنا لو عزت أكون مرة أكون طبعا أكيد بيكي. سيبيني أزرع أراضيكي وأسيب أراضية وأحميكي، ده أنا محتاج أكون كونك فحن الله يخليكي. بحبك إيه؟ هموت فيكي عشان عيني ما ترمشي، وعافر جوه أحضانك وتبت فيكي ما تشلشي. يا مش أول حبيب لكن بقيت الدنيا وخصونها، يا زرعة منبتة في جنة محدش غيري هيصونها. يا طعم الصبر وقت الضيق، يا ريحة فل متعطر، أنا مدمن خطا ويكي وعاشق ضحكتك أكتر. بحبك إيه؟ مفيش ولا حب هيعبر عن الضحكة اللي في جبيني، ده أنا قررت أشيل دمي وأحطك جوه شراييني. بقيتي قفيتي وبيتي وروحي في كل أشعاري، ولو سألوني عايز إيه أعوز تبقي مشواري وتفكيري وتقديمي وتأخيري، ولو عبرت عن حاجة تكون أنت اللي تعبيري. بحبك إيه؟ بحبك لو تكوني الدار وآخر التوهة والمشوار، من الآخر يا ست الكل يا ريت تبقيلي الاستقرار. هميل فتنامي على كتفي فباب الجنة يفتحلي، قولولها تبقى عكازي، قولولها بس تسمحلي توافق تبقى من حظي، يروح كل اللي كان حايش، قولولها إني من غيرها لنا ميت ولا عايش. فأنا قررت من حالا أقوم وأطلع على بيتك، وتحت البيت أقول للناس خلاص انت اللي حبيتك. السلام عليكم. انا محمد هشام رجب، اصغر شاعر في معرض القاهره الدولي اللي فات. عملت ديوان اسمه شيزوفرينيا، ديوان بالعاميه المصريه، وبفضل الله الحمد لله كان من أكثر الكتب مبيعا في الشعر العامي. بس حابب أقول حاجة، إن الشعر اللي أنا بقدمه ده ولا حاجة من غير الميوزك اللي بتتلعب. فأنا حابب أرحب جدا بأحمد ياسر على العود، وأرحب بهشام الشريف على الجيتار، وشرف عظيم لينا جدا ان انتوا سمحتوا لنا ان احنا نكون واقفين هنا. شكرا. نكمل؟ يلا بينا. صباح النور. عزيزتي حبيبتي ازيك؟ وحشتيني. ايه الاخبار؟ صورتنا قصادي ليل ونهار، مرايتك زي ما تثابت بنفس الكسر، موبايلك لسه متسجل وما تشلش، في صوت جوايا بيقولي هترجع لك وما تخافش.
ولسه هدومها بتدفي مع الأحضان، ولسه عينيا بتخني وبتدمع. كتير وصفولي مرض جنون، مفيش ميت في يوم يرجع. ولسه بحب فستانك، ولسه الدبلة في ايديا، وبرفاني اللي بتحبيه، ولسه سجايري ما بتخلصش، وسمعك وانتي بتقولي كفاية، صحتك هتضيع ما تستهترش. وبعذر كل واحد قال عليكي بعيد، محدش داق حنانك يوم، هنرجع صح، محدش شاف جمال روحك، هتيجي تطمني روحك، واشرب شاي من ايدك، نصلي الفجر تدعيلي، نجيب المصحف الذهبي ونقرا ياسين، وندعي لبعض بالجنة تقولي أمين، ونوعد بعض مش هنروح مكان إلا وإيدينا في بعض. سبقتي حبيبتي عالجنة، وسبتيني بموت في البعد. قالولي كل داء بيروح وتنسى الماضي عادي هوا، فقلت مريض بضحكتها هخف إن جت، ماليش في الدنيا غيرها دو. وحشتني بجد جدا، وحشتني ونفسي ترجع. الدنيا معاكي حلوة، وفي بعدك شيء بيوجع. أصل انتي مش حبيبة أو بنت من البنات، ده انتي اللي عشانها ضحي ويقولوا عشانها مات. انتي اللي بتفهميني، انتي اللي بتحضنيني، انتي لو كله سابني والله ما هتسبيني. لو بعدك كان بكيفك والله ما كنت هزعل، بس انتي مشيتي فجأة والموت لازم هيحصل. طب كنتي قوليلي حتى، طب كنتي خديني طيب، ده انا ابنك مش حبيبك، بتعود اكون قريب. بردانة عشان ايديكي، سابت ايدي اللي ملكك. محتاج انده عليكي، محتاج لو اقول بحبك، محتاجك تسمعيني. انا نفسي بجد اشكي، انا عارفك بتشوفيني، انا اسف اني ببكي. ويا رب تكوني عايشة في مكان لايق بقلبك، في الجنة ناس كتير يا حبيبتي بجد شبهك، وولادنا هشام وآدم في عينيا ما تخافيش. أنا نفسي بجد أموت، أنا نفسي معاك أعيش. كفاك يا أبا؟ كفاك يا أبا؟ طب هنقول حاجة من الطفولة المتشردة اسمها جيلي كولا. هو اتنين صغيرين في حضانة أو في ابتدائي بيكلموا بعض، فالولد الصغير قال لها ايه؟ بحبك زي ما بحب الجيلي كولا، وحبك لما أنا أفشل وانتي تطلعي الأولى، ولما الأبلة بتزعق وتيجي عليكي وتقولك غلطتي افتحي ايدك، فتيجي الجرأة جوايا وامثل فيها وحكاية جايز تنساكي وتسيبك، واقول بطني بتوجعني، فتيجي الأبلة وتقولي في ايه مالك، بعلو الصوت اقول تعبان، ما جايز نعمة النسيان تجيلها وفجأة تنسالك. ولكن تيجي وتقولي كده سهلة، هتقولي الحقنة محلولة، ففجأة كلامي يتلخبط وتعرف اني بتصلبط، فتضربني وتنساكي وعمري ما اكون لها شاكي. وبشكر ربنا ان الأبلة اصلا في النظر حولة، فحبك زي ما بحب الجيلي كولا، وحبك لما انا افشل وانتي تطلعي الأولى. ايه
نكمل؟ البنت بيانو بيعزف لك لو ايدك فيها الحنية بتحبك لما تكلمها وبتكره فيك الأنانية. البنت بتضحك من برة ولكن الحزن ساكن فيها. كلمها بشكل يليق بيها، حسسها ان انت بتحميها، طمنها ان شاء الله بنظراتك والمسها في وقت ما يبقى حلال. البنت بعقل وخفة روح والشكل ماهوش مقياس لجمال. البنت عينيها بتحكي لك، أرجوك اسمع لو تشكيلك، لو رحت سألت السجادة هتقولك يا ما بتدعي لك. البنت سهولة وضوح وبساطة، ومناها تكون لك أخت وأم وهدية إن شاء الله بوكيه وشوكولاتة، وبأبسط منها ترضى عم. فكر فيها هتفضل ليها، وده أبسط معنى رومانسية. فالبنت بيانو بيعزف لك لو إيدك فيها الحنية، بتحبك لما تكلمها وبتكره فيك الأنانية. بما اننا في تيدكس المفروض ان بنتكلم على افكار تستحق الانتشار وكذا، ففي موضوع انا مش بقوله في كل الايفنتات او في كل الحفلات، انا هستغل ده النهارده لان الجمهور اللي قدامي جمهور محترم، جمهور مثقف، باذن الله هتعجبكم. احنا بنتكلم على عامل النظافه الراجل المحترم. يلا بينا. أنا اللي نسيتني في حكايتك، أنا مرايتك، أنا اللي صاحبت رصفانك وعلشانك صاحبت تربكوا على جسمي، أنا اللي بتغلطوا في اسمي ومش بهتم، أنا حافظ شوارعك صم، أنا الشرف اللي بتشوفه مذلة وعار، أنا مش عبد ولا هبقى، أنا حدوتة الأحرار، أنا المنسي، ومهما تصنعوا في يأسي ضميري وشرفي ما بيردوش، أنا اللي باخد لي كام ملطوش وبحمد ربي على عيشة، أكيد أحسن كتير من حد بينفخ همه في الشيشة ومستني يعيشها مدير، أنا اللي بهز أي ضمير، أنا متهان وغير كتير، وكل إهانة بدفنها في كمل زبالة سايبينها، فخدها بحبي وكرامتي اللي كل شوية بتهنها، بقول لابني حبيبي افرح ده لما أصحابه بيعيروه، وأقول له تباهى وتفاخر ما هو اللي بيخدم المخاليق، رسوله وربه بيحبوه، محدش له جميل عندك، ولما الدنيا هتعندك فربي حارسنا من المكروه. شكرا. يلا بينا. علشان بعيد عنك يا رب بقيت وحيد والقلب باش، وبقيت بدمع كل ليل على شيء ما جاش، على عمر ضاع مني ببلاش، وبقيت غبي وبقيت عنيد، فسألت ليه رد الأذان علشان بعيد، معقول نسيت خيرك كده؟ قلبي اللي كان ضد الذنوب جاحد ومل من السواد، لا عرفت مين المستفيد ولا حتى ايه المستفاد، حيني نسيت شكل الجوامع واسمع اذانك اطنشه، واغفل بحجه لسه بدري حتى السجود مش بوحشه،
يوم بعد يوم سنك يزيد تخسر في ناس ايه الجديد ونجيت سألت عن السبب رد الأذان علشان بعيد كل الطرق متقفلة كترت رزلت الأسئلة تسمع لرحمة ربنا تخجل من الكرم الكبير تركع وتبكي تفرح كتير تسكت يحبك فالله قادر الله قدير الله معز الله مذل الله حميد الله مجيد تندم على العمر اللي فيه قررت مرة تكون وحيد نفس السبب علشان بعيد